باك يا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله كل بخير. وياكم مسوي قناة كاسبر جيمز. رجعنا لكم مقطع فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. فيديو اليوم يتحدث عن ال Free My Apps وحل مشاكله. اول شيء، اذا كنت جديد على البرنامج، هذا البرنامج يعطيك بطاقة جوجل بلاي وايتونز وبلاي ستيشن والاكس بوك وجميع انواع البطاقات. راح اشرح لك اذا كنت جديد على هذا البرنامج، راح اشرح لك بطريقة مختصره على هذا البرنامج، وبعدين اعطيكم حل مشاكل البرنامج، لان بعض الشباب قالوا لي حل المشاكل لان ما يطلع لنا برامج او شيء من هذا القبيل. Free My Apps هو برنامج يتيح لك، يعطيك برامج انت تحملهن، تروح تحمل من متجر جوجل بلاي وتفتح 30 ثانية وراح يعطيك نقاط. هاي النقاط راح تصير؟ راح تستبدلها بكارتات جوجل بلاي وايتونز واي شيء تريد. هنا نروح على ال redeem، امازون، بلاي ستيشن، CVC، ستيم، جميع انواع البطاقات، وخاصة الفيزا. يعطيك فيزا كاملة مفعلة لمدة سنة كاملة بها 10 دولار باسمك. هنا مثل ما تشوفون، انا عندي 1000 نقطة. قبل كم يوم، قبل 3 ايام، نزلت فيديو كان عندي 400 نقطة، يعني خلال 3 ايام جمعت 600 الى 700 نقطة، يعني ان شاء الله عن قريب راح احصل كارت. هنا البرنامج ما ينطيك برامج حتى تحملها. راح اوريك انا شلون تحصل طريقة انه تلقى برامج بسرعة. راح اخليكم رابط تحميل السايفون بالوصف، تحملونه من الرابط، وايضا رابط تحميل ال Free My Apps اللي تحصل من وراه جواهر، اي كارتات تريد. هنا مجرد تروحون تشغلون السايفون، ننتظر مجرد يتفعل، تخلونه امريكا. مثل ما جاي تشوفون، تفعل عندنا السايفون. طلعون تروحون على ال Free My Apps، شوي نسوي مسح ال Free My Apps، تروحون تدخلون على Free My Apps، وطريقة سهلة جدا، يعني مضمونة ومجربة يا شباب. راح اوريكم طريقة شلون تحمل البرنامج وتحصل. هذا شوفون يا شباب، قبل شوي ما كان اكو ولا برنامج، هسه طانا برنامج. انتو اني لان ما منطيني برامج هواي، لان انا حملت من قبل فهسه منطيني برنامج قليل، فدائما هو يكثر لك البرامج. شو تسوي؟ تروح هنايا على ال download وتروح تحمله من متجر سوق بلاي، تفتح البرنامج مجرد 30 ثانية وراح تحصل النقاط. هاي الطريقة يا شباب وحل المشاكل يا شباب، ان تحمل برنامج السايفون. اكثرية الشباب نزلوا بس ما يعرفون شلون ينزلون برامج، ويردون انه يعطي صديقه ويحصل نقاط. ما يصير هيك يا شباب. تعطي صديقك، لازم صديقك يحمل عرض من العروض، وانت ايضا لازم تحمل عرض من العروض. يعني مثل ما وريتك هسه قبل شوية، لازم تحمل برنامج سايفون حتى تنزل برامج، وما يصير قبل تروح تعطي صديقك وتحصل ورا نقاط. ما لازم صديقك ايضا ينزل عرض من العروض او برنامج من البرامج ويفتحها 30 ثانية ويقدر يمسحها عادي. وهاي المشكلة اللي اكثر الشباب اللي عانوا منها، مجرد تنزل سايفون وتحصل برامج ويطلع لك وتتنزلهن وتحصل وراء النقاط. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو لا تنسانا بال like وال share وال subscribe. كان معكم مصر قناة كاسبر جيمز، نلقاكم في فيديو جديد، في أمان الله.